في هذا الفيديو نقدم لكم مخلوقا خارقا للنجاسة. انايا ال connexion تاعي، انايا نفليكسي في رب التليفون باش نسب. إنه مراد anti طهارة. شوف، هذه هي عقليتي انا. أنت صانع محتوى على منصات التواصل الاجتماعي. خبر لخبر تاع العسكريين اللي في مالي اللي قجوهم الماليين. اللهم زد وبارك يا مرخص يا طحانين، تريدون احتلال الزواولة. ها الوادي يا سيدي والواد وادي العيون عينية ساقية الحمرانية الوادي يا سيدي. الله يحفظك. صورني هذا صورني هذا طيح لهم. صورني هذا حبيبي، هذا حبيبي، هذا حبيبنا هذا. والجزائر حتى لو كانت تدي الكاس، على بالكم الكاس قد هذا الهدايا كما نقولوا حنايا، الجائزات تاعو، الجائزات تاع الكاس، كاس الجرب هذا 25 مليون دولار. راح نهبل قبيلة، هي قبيلة انا قريتها في واحد ال article راح نهبل. على بالكم قداه الكاس، قداه يسوى الكاس 25 مليون دولار. سما يا بغل يا حمار، انت اللي رايح تقول تحيا الجزائر 1 2 3 viva l'Algérie 1 2 3 viva l'Algérie. حتى كي تربح غدوه راه تدي 25 مليون دولار وراح يديهم بلايلي والجماعة. انت تدي الشعر، انت تدي العصبة، تدي العصبة قالها التونسي. الجزائر مسلمة، إيه مسلمة، قاو قاو، لكن مسلمة. مسلمين راحوا بكري، راحوا بكري، بقاو غير بطاردية.